السلام عليكم شباب الخير، معكم صديقكم صبريكو. اليوم سوف أقوم بشرح شامل لبوبي بلاي تايم، التي للوهلة الأولى يمكننا أن نرى أن بها بعض الشبه من لعبة باندي أند إنك ماشين. كلاهما لديهما علاقة مباشرة بالأطفال، كلاهما كان هدفهم الترفيه وصنع السعادة للأطفال. كلاهما لديهم شخص حالم، شخص ثري، شخص أراد أن يتخطى حاجز الواقع ويتحدى المنطق ليخرج للعالم شيئا فريد، شيئا غير عادي، شيئا مجنونا بكل ما تعنيه الكلمة من معنى. وعلى سيرة الجنون، يا ترى ما هو تعريفه؟ جديا لست أعرف، ولست مهتما أن أعرف، لأن هذا المصطلح ليس له مكان محدد لنضعه فيه. فالجنون بالنسبة لي مثلا هو حاجز يصل له الإنسان عندما يفكر بشيء غير اعتيادي البتة. فمثلا عندما قال عباس بن فرناس أنه سيطير مثل الطيور وسوف يفعل، من حوله نعته بالمجنون، أو بالأحرى نعته بالجنون، لأن في تلك الحقبة الطيران في السماء كان للطيور فقط، ومن يفكر في الطيران سينعت بالمجنون. لكن في الأخير نحن البشر نطير ونحلق في السماء بلا مشاكل. الأمر بدأ بفكرة مجنون وانتهى المطاف لأن تحقق، أليس كذلك؟ نفس الأمر في لعبتنا بوبي بلاي تايم ولعبة باندي أند إنك ماشين. الفكرة واحدة لكن التطبيق مختلف. الأول إليوت لودويغ حلم بصنع سعادة للأطفال ومحاولة خلق رفيق درب مميز لحياتهم، يؤنسهم ويشاركهم مشاعرهم وتجاربهم، الرفيق الذي سيكون معك للأبد. لكن الصدف دفعته لأن يكتشف وصفة الخلود، وما الذي أعنيه بوصفة الخلود ستكتشفون الأمر بعد قليل. أما الثاني فحلم بصناعة نافذة تطل على عالم كرتوني ترفيهي ومضحك للأطفال، يبعدهم عن حقيقة هذا العالم البشعة، لكنه في الأخير وجد نفسه أمام نفس الشيء، وصفة خلود. المبدع الأول من لعبة باندي أند إنك ماشين تخلص من الجسد ونقل الروح لذلك العالم، والمبدع الثاني إليوت لودويغ تخلص من الجسد ونقل الوعي للدمى. أوليس هذا هو الجنون بعينه؟ لكن الحقيقة تقال الأمر جدا ممكن كذلك، بالرغم أن كلاهما يعيشان في نفس الحقبة تقريبا، إلا أن أمر الخلود في زمننا هذا كاد يصبح أن يكون حقيقة، وبأكثر من طريقة. حسنا، يكفينا ثرثرة ولنبدأ. أولا وقبل كل شيء دعونا نعرف من هو صاحب مصنع بلاي تايم والسبب وراء صنعه. في الاستعراض السابق للعبة عرفنا أن صاحب هذا المصنع هو نفسه ممول الشركة وصاحب العلامة التجارية بلاي تايم، السيد إليوت لودويغ. وقد عرفنا أنه هو العقل الإبداعي في هذه الشركة، صمم الألعاب وأيضا هذه الآلة التي تسمى بآلة اصنع صديقك. جديا آلة بهذا الشكل وبهذه القدرة التي يمكن أن تصنع الألعاب وتقيم جودتها بنفسها دون تدخل خارجي من أي طرف. ألا يجعلكم تتساءلون تقنية كهذه كيف يمكن أن توجد في تلك الحقبة بالذات، علما أن التقدم التكنولوجي وقتها لا يزال في أوله؟ هذا الأمر يجعلنا نلتفت نحو السيد إليوت لودويغ. هل هو ثري لدرجة أن يجلب فريقا من العلماء والمخترعين ليسخرهم في العمل لمصنع ألعاب، أو هو أصلا يعد من النوابغ والعلماء في زمانه؟ نحن متعودون في هكذا نوع من الألعاب أن يلقي المطور بعضا من الضوء على حياة وطفولة الشخصيات الأساسية لنعرف ماضيهم ونتفهم دوافعهم. فكيف لشخص بالغ وعبقري مثل السيد إليوت لودويغ أن يهتم بمشروع كهذا بالذات، إسعاد الأطفال أو إسعاد أطفال العالم؟ ألا يجعلك الأمر تفكر عن الدافع؟ أليس ممكنا أن يكون الدافع له علاقة بطفولته؟ وهذا بالذات ما دفعني لأن أصدق أن السيد إليوت كان نابغة في طفولته، كان مختلفا عن الجميع، وحيدا بدون أصدقاء، وكان محلا للتنمر كونه مختلفا عن بقيتهم. وأهم شيء كان يحتاجه شخص يستمع له. أثق أن تجربة كهذه قد تدفعه لهكذا حلم وتجعله يجتهد أكثر وأكثر ليخلقه من العدم. شخصية كهذه ستكون بالتأكيد محبة للعلم وللاختراعات، ومع الوقت سيكون صاحب صيت لأنه يرى ما لا يراه أي شخص عادي. وهنا نعود لمصطلح الجنون مجددا. السيد إليوت لودويغ حول هذا الجنون لواقع ونجح في تطبيقه، لكن
أولا قبل أن أتابع أحتاج أولا لأن أرسم في عقولكم شخصية السيد إليوت لودويك. أنا لن أتكلم كثيرا لكن بشكل مختصر هو نفسه شخصية شالدن من مسلسل بيج بانج. ولد نابغة، تصرفاته غريبة، يعيش في الخيال، يفهم العلم جيدا، يصدق النظريات الفيزيائية المجنونة مثل السفر عبر الزمن وتعدد العوالم. تخرج من الجامعة بعمر 9 سنوات، حامل ل3 دكتورات، وهو فقط في عمر 24. وحتى هذا العمر لا يزال كأنه محتجز في جسد طفل. هذه بعض المقاطع لتفهموا هذه الشخصية ولتصوروا شخصية إليون لودويك، الشخصية النابغة في عقولكم، لأنكم ستحتاجون هذا التصور لاحقا. حسنا، الآن دعونا نكون جديين قليلا. الجميع يتفق أن هنالك ثغرات في قصة اللعبة، أليس كذلك؟ لدينا أسماء لشخصيات مرتبطة بالمصنع وألعابه، لكن ليس لدينا خلفية عنهم وعن من يكونون، عكس لعبة باندي أند إيك ماشين. تلك الأشرطة التي نجدها تابعة لمن وخلفية عن قصتهم وخلفية عن شخصيتهم. أما في هذه اللعبة فلدينا شخصيات جدا قليلة ولا نفهم أي خلفية عنها. لدينا إليوت لودويك ممول الشركة، لدينا ليث بيير المسؤول عن الأمن، ولدينا المهووسة بالدمى والشباب ستيلا. وفجأة من حيث لا ندري يخرج علينا أحد العلماء بتصريحه حول تجربة هاربة. المفاجئ في الأمر أن شخصيتنا الرئيسية قدموها على أنه عامل سابق. أضعف الإيمان كان يجب أن تكون له بعض الحوارات هو أيضا. لست أدري، لربما يتكلم عن الجو العام في الشركة، يتكلم عن الفاجعة التي حدثت، يقول أي شيء فقط يجعلنا نثق أنه كان يعمل هنا. ما أفهمه الآن أن هنالك فجوة كبيرة في إلقاء القصة. قام مطور اللعبة بترقيعها بواسطة مطارة هاكي واكي والشريط العالم في الأخير وبوبي عندما تحررت. لا يمكن نكران أن صانع اللعبة أخفى بعض الرسائل هنا وهناك قصد الغموض وقصد بعض النظريات، لكني أثق أن المطور بحد ذاته لا يملك قصة اللعبة بشكل كامل. نفس الأمر حدث مع باقي الألعاب المماثلة. مطور اللعبة يضع شابتر واحد بقصة ناقصة ويأمل الأفضل. إن انشهرت اللعبة أصبح لها مجتمع، حيث أن مجتمع اللعبة هو من سوف يساهم في إكمال كتابة قصص ألعابهم. وأعمال المعجبين بهذا العمل من قصص وأغاني وآرت فان ساهمت بل وستساهم في مساعدة كتاب القصص على إكمال عملهم وضمان أن النتيجة سترضي الجميع. حسنا، إن كان علي العمل على أدلة ناقصة فعلي أولا أن أرتب الشخصيات ونحاول معرفة أهدافها. وأحب أولا أن أبدأ مع ليث بيير. جديا ليس لدي الكثير عن هذه الشخصية سوى الشريط الذي عليه تحذيره، وأيضا يتكرر اسمه هنا في هذا الملصق، مما يجعلني أعتقد أنه ليس برجل عادي البتة. في الشريط الأول يحذر كل متطفل عن المكان وينصحه بالرحيل، وهنا يضع القواعد الخاصة بالأمن والسلام. لا تبقى بعد 8، لا تلمس الآلات، لا تدخل إلى القسم الإبداعي بدون تصريح. لوهلة أشعر كما لو أن ليث بيير هو من بنى هذا المصنع ويعرف تماما ما سيحدث لكل شخص قد يكسر قواعده. في هذه النقطة يجب أن نعيد التفكير بشأن السيد إليوت لودويك الذي يدعون أنه ممول وصانع العجائب في هذا المصنع. هناك احتمال كبير جدا أن نظرتنا الأولى له قد تكون خاطئة، فنحن مجرد غرباء عن المكان ولا نعرف إن كان كل ما يكتب هنا حقيقة أم كذب. فاحتمال أن السيد إليوت لودويك قد سرق هذه الإنجازات ونسبها لنفسه من شخص ما قد تكون عالية. كونه ثري وكونه شخصا ذو نفوذ يمكنه أن يفعل أي شيء، ولكن يا ترى من هذا الشخص ضعيف الشخصية الذي قد يسمح بأن يسلب منه كل حقه؟ عن نفسي أرشح السيد ليث بيير. لماذا؟ جديا ما الذي قد تفهمه من هذه اللائحة؟ كونوا جيدين مع بعضكم، التزموا بالوقت، ولا تختبئوا خلف الأبواب لكي تخيفوا ليث بيير. عن نفسي سأفهم أن السيد ليث بيير شخص تم التنمر عليه من قبل الموظفين ويخيفونه باستمرار، وأنه شخص ذو ريبة جدا عالي، يعني شخص حذر جدا أو حذر أكثر من اللازم. ولكن ما الشيء الذي يدفعهم لفعل ذلك؟ أتمنى أن تكون قد وصلت الرسالة. إذن أصدقائي، هناك احتمال كبير جدا أن الشخص النابغ هنا قد يكون السيد ليث بيير وليس إليوت لودويك. مشروع هذا
مصنع التركيبة المثالية لأي مشروع ناجح، الثراء الفاحش والنفوذ والشخصية الحالمة النقية والطموحة. أعطيك أموالي ولك حرية صناعة ما تحب، لن يسألك أحد ولن يمنعك أحد، فقد دع خيالك الجنوني يتحول لحقيقة. افتح المجال وأعطي الحرية المطلقة للنوابغ يجلبون إليك الكون راكعا. هدفهم ليس السلطة وليس المال وليس النفوذ، الهدف الرئيسي هو جعل الجنون حقيقة. ولكن يبقى الآن السؤال الأهم، ما دخل كل هذا بما حدث في هذه اللعبة المظلمة؟ حسنا، أعتقد أننا وصلنا لمربط الفرس يا أصدقاء. الآن سوف ندخل في صلب القصة. تبدأ قصتنا بعرض دعائي لدمية تدعى بوب، يتم الترويج لها على أنها أول دمية يمكنها أن تتفاعل مع الأطفال وتفهمهم، علما أن التقدم الصناعي في تلك الحقبة لم يكن متطورا لتلك الدرجة. فكيف يعقل هذا الأمر؟ وبعدها نستلم هذه الرسالة مع هذا الشريط وهذه الكتابة الغريبة التي عليها. ما شد انتباهي هو أن بها أخطاء إملائية جدا واضحة، وأيضا الخط يبدو كما لو أن كاتب الرسالة كان طفلا صغير. لست أعرف كيف خطر الأمر على بالي، لكن جربت أن أشغل الشريط بالعكس. ويا رجل، انظر ما الذي وجدت. حسنا، أنا لن أشرح هذا الأمر، فكل شيء جدا واضح. الرسالة الواضح أنها رسالة استغاثة تم إرسالها من طرف بوبي، الدمية المدهشة، تطلب منا المساعدة فيها، وقد وصلت لأحد عمال الشركة السابقين. فيا ترى من يكون؟ جديا لا يهم من يكون، لأنه حسب القصة سيكون شخصا عشوائيا من العمال، لذا لن نتطرق لأمره بشكل معمق. المهم الآن يجب أن نركز على بوبي ونطرح هذا السؤال: كيف لدمية أن تقدم على إرسال رسالة وتضع مقطع فيديو مشفرا فيه رسالة مشفرة تطلب فيها الاستغاثة؟ وهذا يدفعنا لأن نفهم أن هذه الدمية واعية ولديها عقل. ولكن كيف يعقل هذا؟ أعيد وأكرر، في تلك الحقبة التقدم التكنولوجي لا يزال في مهد. من سابع المستحيلات أن تكون هذه الدمية آلة بها ذكاء اصطناعي مثلا، ولكن عندما يكون هناك نابغة في هذه المعادلة لا يوجد المستحيل. كيف حدث الأمر؟ سأخبركم، لكن ليس بعد. حسن، الآن نحن داخل المصنع، ونحن نعرف أن بوبي دمية لها وعيها الخاص، ولكن ألا يجعلنا هذا الأمر نفكر بأن هنالك إمكانية ولو بسيطة جدا بأن تكون كل الألعاب هنا لها وعيها الخاص؟ لن يطول الأمر بك حتى تشعر أن إحساسك لم يكن مخطئا للبتة. وهنا نلتقي بهاجي واجي. بعد تأمل معمق عليه تبدأ بالشعور أنه حي، قوامه يتأثر بالجاذبية، وأيضا يمكن أن نراه يتنفس لو دققنا النظر. هل يعقل أن هذه الألعاب حية بالفعل؟ لكن هناك شيء مخيف صدمني عندما دققت النظر في عيون هاجي واجي. لو ركزتم قليلا سترون أن هنالك عيونا حقيقية في الداخل. وهنا عرفت كيف يمكن أن تكون الدمى في هذا المصنع حية من غير تكنولوجيا. دعوني أولا أرجع بكم بالزمن إلى الوراء. عندما كنا نتابع في صغرنا سلاحف النينجا، كان هنالك عالم نابغة يدعى دكتور ستوكمان. بالرغم من أنه كان الشرير في ذلك المسلسل، لكنه في المستقبل أصبح صديقا لأبطاله. لكن كيف بقي حيا طوال تلك الحقب؟ لقد وضع دماغه في محلول مغذي وربط نفسه في آلة، وهكذا السيد دكتور ستوكمان أصبح خالدا لا يموت. الفكرة هنا بالتأكيد نفسه جرى تطبيقها بنفس الشيء. ينزعون الدماغ والعيون من الشخص مع حبله الشوكي ويضعونه داخل الدمية التي سيكون داخلها محلول ما يبقي الدماغ حي، وهذا المحلول سيحتاج لمضخة تجعله يتحرك في جميع أنحاء الجسم، وهكذا تصبح الدمية تتنفس وتبدو حقيقية. السؤال الآن، إن كانت دمية بوبي بداخلها عقل بشري فمن هو صاحبه؟ وأيضا هاجي واجي من يكون صاحبه؟ حسنا، ربما قد يرتبك بعضكم في هذه النقطة، لكن أرجوكم ركزوا معي جيدا. بالنسبة لي دمية بوبي ستكون بلا شك صاحبة الشريط الوردي.
هي التي جلبت أمر الخلود والرجوع للصغر واللعب بالدمى. كانت تلمح لأن تكون دمية تريد التخلص من جسدها الذي يكبر مع السن ومع الوقت وتبقى شابة. وقالت هذه العبارة: ما يحدد عمرك هو الشيء الذي تتعلق به. ولكن يا ترى من يكون هاغي واغي؟ حسنا، في دراسة نشاط هذه الدمية الذي بدأ تماما بعد عبثنا ببعض الآلات ورؤيتنا لائحة الإرشادات وتجاهلنا لتحذيرات الشريط الأخضر ومحاولة إخافتنا عبر تربصه لنا بهذا الشكل، كل هذه التصرفات كان مقصدها إبعادنا وجعلنا نهرب من المكان. حتى بعد دخولنا لهنا لم يكن عدائيا. متى أصبح عدائيا يا ترى؟ بعدما قمنا بكسر جميع قواعد ليثبيير. هل عرفتم الآن من يكون هاغي واغي، أو بالأحرى من يكون داخله ليثبيير؟ قد يسأل الجميع لماذا قد يقدم نابغة مثله على فعل شيء كهذا بنفسه. الجواب قدم في الشرائط الخاصة الموجودة في قناة المطور على اليوتيوب، التجارب الدموية التي طبقوها على بوب. أصدقائي، هناك طرف ثالث في الحكاية يعمل في الظلال على أمر شرير للغاية. لطالما كانت السلطة والمال يرافقها حلم الخلود، كل شخص ثري في هذا العالم يطمح في خرافة الخلود. وفكرة ليثبيير التي طبقت على ستيلا، التي حولها من بشرية فانية إلى دمية واعية قد تعيش للأبد، قد تم سرقتها أو أخذت منه بالقوة. فكرة كهذه قد تكون مفتاحا للخلود، مفتاح الثراء المطلق. الخرافة التي سعت لتحقيقها البشرية من قرون عديدة بدت الآن في متناول الأيدي. سلاح كهذا في يد طماع سيكون كارثة على البشرية، دون أن ننسى أن فأر التجارب دمية لديها وعي، تحس وتشعر وخالدة أيضا. لا يسعكم تخيل كم العذاب الذي مرت عليه هذه الدمية المسكينة. فاعتقادي أن السيد ليثبيير قد نقل وعيه لهاغي واغي فقط ليحمي بوبي من أن تقع مجددا في الأيادي الخطأ، وما يدعم فرضية هذا الشريط الذي يحتوي على اعتراف موثق من أحد العلماء القائمين على هذه التجربة المريضة، ويصرح عن ضياع دمية لهاغي واغي، أو بالأحرى تجربة تم صياغتها على شكل هاغي واغي. ونحن نسمع في الخلفية وحش يمزق كل من يظهر أمامه قبل أن يلاقي هذا العالم حتفه على يده. ومن هنا ندرك لماذا هاغي واغي كان عدائيا معنا في لحظة دخولنا لسلك البضائع. لقد أدرك أننا سنصل لبوبي، حتى أنه في هذه اللقطة تركنا وحاول قطع طريقنا من جهة أخرى ليمنعنا من الوصول لبوبي. لكن في الأخير قضينا عليه لنصل لبوبي ونفتح صندوقها لتقول لنا بشكل متفاجئ: لقد فتحت صندوقي. كما لو أنها لا تصدق ما حدث. ما شد انتباهي هنا أن بوبي موضوعة في صندوق زجاجي. لماذا ليس صندوقا كرتوني أو بلاستيكي؟ اعتقادي هو أن بوبي بطريقة ما طورت قدرتها العقلية وفتحت قدرة جديدة، تليكينيسيس، القوة العقلية. لا عجب في ذلك. تخيل العذاب الذي مرت به وهي عاجزة بدون حول ولا قوة. هذا أيضا يذكرني بالطريقة التي تم حبس فيها ماغنيتو من فيلم إكس مان، حيث أن القوى العقلية على ما يبدو أنها لا يسعها أن تخترق الزجاج. ولكن إن كان هاغي واغي يسعى لحماية بوبي، لماذا لم يحررها أو يخلصها من عذابها؟ حسنا، بالنسبة للتحرير أعتقد أنه مستحيل أن يتم تحرير كائن مثلها، بالأخص بعد اكتسابها لتلك القوى الخارقة. بوبي مشحونة بالحقد والانتقام ولن تتوقف عن أي حد. بالنسبة لتخليصها من عذابها كرجل علم مستحيل تطبيق ذلك. لن يدمر شيء ثمين كبوبي، فوجودها يعد ثورة علمية مستحيل تصديقها. على كل حال، بوبي لا تزال باقية في ذلك المكان تنتظر من يفتح صندوقها. ولكن إن كانت بوبي محجوزة، كيف تمكنت من إرسال ذلك الشريط؟ بكل بساطة، بوبي لم ترسل الشريط إليه، بل شخص آخر فعل. قد يكون أحد العلماء، قد يكون أحد العمال. الشيء الواثق منه أنه تم تحويله لدمية. هذه الدمى المعلقة هنا وهناك
الملطخة بالدم هنا وهناك قد تعود لهم. الرسالة بحد ذاتها قد تكون كتبت من طرف دمية متحولة. تلك التحذيرات قد تكون من قبلهم، يحذرونك من مصيرهم. لا تقترب منها وإلا سيكون هذا مصيرك، سيتم تحويلك لدمية. يبقى شيء واحد مرتبك بأمره، تلك الرسائل التي تظهر بعد الموت، ما معناها؟ أو من هو صاحبها؟ هل هي تخاطر مثلا من قبل بوبي؟ أم تعني لربما أننا داخل محاكاة مثلا؟ وإن كان ذلك صحيحا، هل نحن أيضا دمية؟ وما الذي يقصده العالم بأني سأعود بعد اختراق آخر؟ هل للخلود دور كبير في هذه القصة؟ وهل بوبي ستكون في صفنا أم ستكون ضدنا؟ كل هذه الأسئلة تركت لمجتمع اللعبة لحلها. وهنا أصل لختام المقطع. أتمنى أن أكون قد وفقت في شرح نظريتي، وأتمنى أن تكون قد نالت على إعجابكم. فقد أردت تقديم شيء جديد في الساحة، نظرا لأن الجميع ينسخ من بعضه البعض. حسنا، كان معكم صديقكم سابريكو. لا تنسوا دعم المقطع بلايك. في أمان الله.